لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا حيا قيوما صمدا فردا وترا ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين وأهل طاعتك أجمعين. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك ولي الحسنات إنك غافر الخطيئات إنك على كل شيء قدير وبكل شيء عليم. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول بك. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت عالم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد في